السقاية ما عندكمش؟ لا. الحمد لله سيدي. السقاية ما كاش. ما كاش كاع السقاية في الدار. وراه السقاية هذا ال tuyau هذا خطره يصير خطره ما يصيرش. لا الروبيني دوروه ولا والو؟ لا ندوروه خطرات. كاين الروبيني؟ خطرات ندوروه كي يكون الماء كاين. كي؟ كي يجي الماء. وقتاش يجي هو زعما؟ خطره في الشهر؟ هاودي والله لا راه عندها 3 اشهر يا حبس حتى في هذو الايام باهجه. 3 اشهر بوبا ما قدرش يروح. هي مليحة. واش بغيت 3 اشهر لا باس. لا الحمد لله. يا سيدي الحمد لله. عمدوا هاد الدوار قال لك الماء الحمد لله. 3 اشهر هي اصلا تهناو من ال plombier. Parce que ال plombier les fuites وهذه والله لا تهناو بعدا ربحوا ذاك المصروف. المصروف تاع الجيب ربحوه تاع ال plombier. 3 اشهر سير الحاج ماشي تعاود من بعد في التلفزيون يقول لك نديروا الرد تاع le payeur وتقول لك انت كذاب يا سليم. نقول لك والله لا 3 اشهر وحنا قاعدين نخلصوا بالماء والله. ترى عندك جا راحوا شراو بومبا راهم عارفينها، شراو بومبا هذا وراه يديباني ها راهي الاخرى وراه في الظهر لهيه كلمة هذا وراه يطلع لنا يجي راه يجي. علاش جبت لنا 3 mois هذه؟ هذا الماء هذا الماء كان حبس. لا ما دوكا عندكم ما تعرفش تشربها، ماش تشربها، ماش تشربها. صح دركا كاين الماء ولا ما كانش؟ الملح كاين. الملح كاين. واش مالح؟ مالح والله ما تشربوش الماء تاع البحر تاع الواد هنا تاع حاسي ومالح تاع حاسي ها هنا مالح. ما تشربوش. نجيبوا لك تشربوا، نجيبوا لك دروك ما تشربوش والله ما تشربوا. صح المالح يصلح الفلاحة. يولي على الفلاحة. الفلاحة والله ما يصلح ليه. شوف اغسل والله شيخ ما تغسل وجهك تتقشر. والله ما شيخ ما يوقع لك. citerne لا citerne ها ريت شوف تاع الحديد شوف كي راه يدير تفيد لها دوك نصورها. لا سيد لا سيد الحمد لله. يا سما كون قعدتوا بلا ما خير. لو كان ما يشيل في الواد لا يشيل باطل طالقينه في الواد ومن تروح لهم يقول لك سمعتكم الماء بصح مالح مالح مالح. هذا تاع السيتيرنا هذا شنو هذا تاع هذا هذا نشرينه تا الدوش وما يصلحش. يا ودي والله شيك ما يديك وتقول الملح ما فيه كركار فيه كركار. والله خلاوي ودي والله هي تاع مالح مالح تاع الارض فيه الملح.